صباح الخير عليكم الدراري، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم الدراري ان شاء الله السبت غنمشيو لسوق قريعه الدراري ان شاء الله، نصوروا لكم شي فيديو خفيف، مع ان العلم الدراري السبت كيكونوا شوية الفراخ قلال. نصوروا لكم داكشي اللي قسم الله، ناخذ شي فريخات اللي موصينا عليهم الناس الدراري باش ندريسيهم، نوريكم الاثمنه الدراري كي دايرين، واللي ما abonné شي t'abonne واللي شي j'aime وشي commentaire الدراري. اخوان غنبداو مع الاخ يونس هو الاول، نفتتحوا بها الدراري الفيديو الدراري كما كتسمعوا. اللهم بارك الدراري ما شاء الله، اللي شاف شي حاجة الدراري واللي سمع يقول ما شاء الله. خويا يونس هذا جدير ولا قريع؟ هذا قرع اخويا عنده عامين. هذا قريع الدراري عنده عامين كما كتسمعوا. فيه كلام اللهم بارك. كلام وداني. وداني وفيه واحد الحصيرة. ولكن زعما هو الغلط. فيه حسرة ولكن راه طاير اللهم بارك. هذا بالنسبة اللي بغى يخدم به يخدم به دابا. يخدم به كريه وكلام. ياك. هذا اللي بغى يحفظ تا هو يحفظ. يحفظ به. ها انتم الدراري كما كتسمعوا راه فريخ راه صايل الدراري. كاينين طويرات الحمد لله الخير موجود. النمرة ديالك اخويا يونس؟ 06 06 36 36 59 59 91 91 37 37. بالنسبة للطويرات الاخرين يونس؟ اخويا الطوير هذا تا هو حفاظه. هذا قريع هذا ولا جدير؟ هذا تا هو قريع الدراري راه حفاظه عند يونس. بالنسبة للثمن اخويا يونس، الثمن تقولوا ولا تيجي عندك شي واحد؟ هذا اخويا 1500. هذا 1500 درهم الدراري اللي سمعتو الاولاني. شي مرحبا يتصنت ليه. وهذا بو يونس؟ هذا 900. هذا 900 درهم الدراري. فريخ الدراري اللهم بارك. ها انتوما كما كتشوفوا. بالنسبة لنا اخويا لا باينين ابو يونس الصراحة فريخات اللهم بارك الدراري. مستوى. شي السوق ما كاينش طيار والو. لا والو السوق دابا خاوي. كاينش طيار، كاين واحد الطيار راه هو من الليل. هذاك راه حفاظه، ها هو خصو يلعبوا ليا راه هو. هذا ميسي ياك يونس؟ هذاك ميسي. هذا هو اللي قلتي لي حافظ. خصو يلعبوا ليا ما عندي. هذا كان مغطي راك عارف ديال الحفاظه. كيكونوا مغطين. لا خصو شوية يلعبوا ليا. هذا الدراري حيت شوية كيخاف خاصو شي يتطلق مع شي واحد في الدار يبقى يشوفو اللعيبات يولي عاقل ما يبقاش يخاف كما شفتو الاولاني الدراري. خصو شوية ديال العبوليه الدراري، ولكن راه حفاظه الدراري كما قال لكم الاخ يونس. اللي بغى شي حاجة الدراري يتصل بالاخ يونس. صوروا مع الاخ ايوب الدراري دابا. هذا هو ايوب الدراري المعروف الدراري. مرحبا. المصداقية والشفافيه الدراري بالوليدات ديال les anciens كما كتشوفوها هما اللهم بارك الدراري. 40 دول امي. الدراري غادي نتقدموا من عنده شي وليد. بالنسبة للناس اللي موصيني اختيش من عنده ديك السيمانة ولد، هاد السيمانة غناخذ من عنده ولد الدراري. تبارك الله راه حق. دوك تباعوا اللهم بارك. شحال الثمن ايوب الوليدات؟ كاين هاد اوبالين. هانتوما الدراري اللهم بارك. الراس حمر. تلك ان شاء الله مازال كيجيب الحموريه تلك شي. هادو الدراري روز الدراري، هادو عين حمراء كما كتشوفوا، عوينات حمرين. ال taille ديالهم تيكون grande taille والذكاء ما تكونش فيهم التجليده وساهلين في ال dressage لاي واحد. وكاين الدراري كما كتشوف ساهلين، اهم حاجة ساهلين. اللهم بارك. بالنسبة للثمن ايوب؟ الثمن خويا اللي نحط دابا هنا كاملين 170. 170 درهم الدراري. الاوبالين هنا. اللهم بارك الدراري، بياسات زوينة وحتى الصحة ديالهم الدراري باينين صحة جيدة. الصحة ماشي جيدة. اللهم بارك الدراري. جد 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 جيدة. الاخر بعدا راه كبر. شوف تبارك الله الصحة. دغيا تيكبر الروز. دغيا كبر. دغيا. وكبر ولا قريب من هذا. السورانك دغيا فهمتي هما ساهلين. اي واحد مبتدئ. الدراري سراو ساهل، ما كيلقاش معاهم مشكل. الفيشر هاد كي تا هو الفيشر، غير هو كيبغي الخدمه. ولكن ملي كيكبر كيولي قرص. هو كيبغي الخدمه، كيبغي الاهتمام. الفيشر كيبغي الاهتمام. الفيشر بحالو بحال الاكولي. الذكاء ديال الفيشر راه احسن من الذكاء ديال الروس، غير هو كيبغي تخدم معاه مزيان. ما انا تشوف شي فيديوهات ديالو تبارك الله، شي ديال شي الصونات راه اللهم بارك. وتا اللون والطفره اللي فيه شوية زايدين على الروس. الروس بالنسبة لاي واحد مبتدئ ساهل في ال dressage، تقدر غير توكلو سميتو كيطلع مدريسي. ها انتم الدراري، اجيو هز اللي بغيتي. بياسات اللهم بارك. خليو لينا ان شاء الله. هذا الدراري راه غيخلي ايوب، وخدوه معايا البارح، قال لي الا بغيتي نتفاهم معاك. ماشي مشكل. اليوم الشقلب وجهو. لا بحال ما كاينش مشكل هنا. اللهم بارك الدراري، ربي يسعدك. كانوا وليدات ديال المولين. هذا شحال الثمن؟ هذا خويا لا بغى شي واحد، لا بغى شي تبيعو. المهم الدراري اللي بغى يشوف راه page ديال ايوب. ايوب شنو كاتب عليها؟ شيف اللي ما طلعش ليه دخل عندي الواتساب صيفط ليه. هاي ال page الدراري وطلعي. هاي ال page الدراري كما كتشوفوا راه واضحه. ايوب شيف اللي ما طلعش ايوب تي في الدراري. هانتوما اخر فيديو الدراري هو هذا، ايوب بارود الدراري، ايوب تي في. هاي كما كتشوف راه عنده 562 الدراري ديال ال follow. باقا غادا كتكحوز الدراري الرجال وحق الله. المهم الدراري راه 170 درهم بياسه كما كتشوفوا هنا. كاين هذا 150 درهم، هذا 150 الدراري. والاخرين اللي tête orange باش نصيفطوا ليه هادشي فوق هادشي ديال الثمن ديال الفراخ كنصيفطوهم ليه بنفس الثمن. هذاك الشيء اللي كاين الدراري في المحطة، على حساب ملي كتوصل عندك انت السلعة كتخلص عليها. الدار عندي انا والمحطه راه كاينه مسافة، ولكن بالنسبة لك انت ايوب بعيد على المحطة. قول لي النمرة ايوب. 06 07 70 70 15 15 60 32 07 70 15 60 32. المهم الدراري اللي بغى شي لعيبة مرحبا بكم. بالنسبة للناس الدراري اللي كيبغيو قفوزه زوينين ومديكورين، الدراري المقنين غادي يخدموا المقنين. شنو خدموا المقنين بوحدهم كتصايبهم انت ياك؟ هما الدراري كيصايبهم، هو الدراري كيتفنن عليهم هو كما كتشوفوا. راه الوكالة transparent كما كتشوفوا، وكالة زوينين الدراري. اش من عود هذا؟ هذا كاين هذا acajou، هذا acajou، هذا chêne، هذا الفوقاني acajou، وهذا ال chêne. اللهم بارك الدراري. وبالنسبة للعبارات، لو بغى شي واحد يصايب شي عبار صايبوا ليه. مرحبا. هانتوما الدراري، بالنسبة شي واحد بغى يصايب شي عبار، بغى يصايب شي مقاس على اللي بغا هو، راه يصايبوا ليه الدراري. بالنسبة للنمره 0662 0662 23 23 72 72 85 85. اللهم بارك الدراري. بالنسبة للثمن ديال هادو 180 180 درهم الدراري. اللي كيكون فيه العقيق من الفوق حتى لتحت. بالنسبة اللي كيكون فيهم الدراري العقيق بحال دابا هذا اللي كان من هنا حتى لتحت كيكون زايد على هادو الدراري شوية في الثمن. اللهم بارك الدراري، خدمة نقية اللهم بارك. واحد القرعة الدراري ديال الاخ نبيل. خويا نبيل النمرة ديالك 06 81 93 13 98. هادو ذكور اخويا نبيل، هادو نتاوي الدراري كما كتشوفوا. صافي باش ما كنقول لك نتاوي شحال الثمن ابا نبيل؟ 75 درهم. 75 زوينين كلشي ياك. صافي يلاه نصور لك. كاين شهرين كاين اللي واصل لصاص التحامر الدراري ياك. 75 درهم الدراري كما كتشوفوا. وهادو الذكوره هما فين هما؟ الكره كاملين مزونين تما نبيل ياك. شحال الثمن؟ 170 درهم الدراري الكره كما كتشوفوا. راه بياسات اللهم بارك نقيين وصحة جيدة. البياسات الدراري غادي هنايا هنا. اللهم بارك. المهم الدراري جينا عند اخ محمد معروف. قول لي النمرة ديالك محمد بعدا. 06 74 14 45 23. اللهم بارك الدراري، بياسات راه مدريسين ناضيين. هذا راه كيطير وكيجرب جنيحاتو. ها هو الدراري ضرب الجنيوحات ديالو. شحال الثمن هذا سيدي؟ 3200. 3200. اللهم بارك الدراري مدريسي راه بالجناوح ديالهم مطلوقين الدراري، ما مقزب ما والو. كاين هذا داوي تبارك الله. كري. اه. هذا الدراري راه ذكر باين 100%. هذا دايرين ليه السكوتش. راه باين الدراري ذكر الكولي باين ديالو. داوي تبارك. شحال الثمن هذا السيمو؟ فين العشير؟ هاني هذا 3500. هذا 3500. كاين هذا الخضر هذا. وخضر normal ياك؟ هذاك داير 2200 دريس. 2200. كاين هذا. المولينة؟ هذا المولينة سايرة bien دريس، كطير وتجي. شحال الثمن؟ شي 1200 ليك. 1200 درهم. تمام. اللهم بارك الدراري، حتى هي مدريسي الدراري. كاين هذاك اللوري راه. هذا ديالك هذا السيمو؟ شحال الثمن؟ شحال الثمن ديالو؟ دريسي ديال دريسي دريسي. ماشي هو اللي كان عندك السيمو؟ لا لا، هذاك ديالي. هذاك تباع هذاك ولا باقي؟ هذاك تباع وعاود رجعت، بقيت باغي نبيعهم، كذب عليك. شحال الثمن هذا يا سيمو؟ هذاك يبقى ب 4000. 4000 درهم هذا. اللي بغاة مدريسي كبير ياك؟ دريس هذا هو الهضرة. من باك؟ وقيلا ب 2023. اذا واجد باقي شوية الخدمة ياك. المهم الدراري راه مدريسي، الدراري اللي بغا راه يتفاهم معاه خويا. ان شاء الله غادي نشوف السلعة ان شاء الله. غدا ان شاء الله احنا معاك ان شاء الله. السلام عليكم محمد، كي داير خويا؟ بخير، مزيان، الله يحفظك، بارك الله فيك. نشوف راه كاين produit ات خويا محمد، اللي بغى شي حاجة مرحبا. النمرة ديال خويا محمد؟ 06 87 26 43 44. مرحبا محمد، مرحبا. نبداو بالتيشيرت رجاء. كاينين اخويا التيشيرتات كانوا سهلة وجبنا انا الدراري جميع الطيور. في جميع المحاورات، جميع الطرق. اللهم بارك الدراري. هذا بالنسبة لشي واحد بغى يدير شي فيديو الدراري في القرعه. هذا واخا يتصبن ما كيتخسرش ليه اللون هذا، هو imprimé ماشي sérigraphie، ماشي هادو imprimé في الثوب ماشي sérigraphie، ما كيتقشروا ما والو. الثمن ديالهم اخويا محمد؟ هادو كيبقاو 170 170. الثمن ديالهم 170 درهم. اللي بغا راه متوفر ان شاء الله. ندوزو هنا les produits خويا محمد، نبداو بهاد الجهة الجديده. كاين عندنا هاد سيرينيوس، هذا الاكل ديال الطيور الصغار، هذا ديال المقنين وديال الكنار، وتقدر تعطيه لجميع الطيور. هذا دير 20 درهم. كاين الدود مجفف، هذا دير 20 درهم حتى هو. هذا 10 درهم 10 درهم. وهذا mélange ديال الطيور الصغار اللي ما فيهش الحبوب اللي كيضربوا الكبده والمصارن، هذا كيدير 7 درهم فيه 70 غرام. تعطي المقنين والكنار. هذا جميع الطيور تخلطوا لهم مع الزوان مزيان، هذا فيه جميع البذور زوين. عندنا بريد ماكس ديال 20 درهم. بكتيريا نافعه، عندنا هاد البكتيريا النافعة ديال 10 دراهم. كاين زيت جنين القمح، هذا ديال الخصوبة فيه vitamine E، هذا كيدير 20 درهم. عندنا خل تفاح ديال 10 100 ريال 5 دراهم. عندنا هاد ال minuterie، هاد ال minuterie ديال 60 درهم. وكاين عندنا الدواء ديال القميله، هذا النقطة اللي كدار ما بين الكتاف، هاد النقطة اللي كدار ما بين الكتاف هذه كدير 10 دراهم في هذا القياس هذا ديال 10 دراهم. كاين الدواء ديال الكبده 10 دراهم. كاين مضاد الفطريات والبكتيريا، هذا نيستاتين ديال 25 درهم. كاين الكالسيوم مخلط بالبروتين وبالفيتامين وفيه vitamine D3، هذا ديال 10 دراهم. عندنا هاد مضاد الفطريات والبكتيريا فيه البروبيوتيك وكيقاد ال pH ديال الهضم وكيعالج المشاكل ديال الجهاز الهضمي، كيدير 5 دراهم. وكاين ماكسي فور multivitamine، احماض امينيه واملاح معدنيه، هذا كيدير 10 دراهم. كاين ال anti-stress، هذا داير 10 دراهم. كاين المضاد حيوي واسع الطيف كيدير 10 دراهم. وعاد باش كاينه بيريلا حتى هي دايرة 20 درهم، اللي بغاها هادي دايرة 10 دراهم 10 دراهم. كاين هاد اللعيبة هادي ديال ال dressage، هادي كدير فيها الماكلة كتبقى تعطيه للطير اللي بغا تدريسيه، ملي كيدير شي حاجة مزيانه كتورك عليها بحال هكا كتعطي واحد الصوت كتسمى ال clic، هادي كدير 20 درهم. كاينين هاد les seringues هادو دايرين بحال هكايا دايرين 10 دراهم. وكاين هاد اكزولت، الدواء ديال القميله اللي كيتشرب. هذا نص ميلي مدير 20 درهم. اللي بغى شي حاجة متوفرة هنايا مرحبا. الميلي ان شاء الله تا هو كاين، تا هو كاين ان شاء الله. واللي ما وريناش لكم هنايا ان شاء الله راه تلقاوه في la page فيسبوك سلامة الطيور اولا بالعربيه. ومرحبا بالجميع، واللي بغى شي حاجة ان شاء الله مرحبا به. وراه النمرة عندكم 06 84 26 43 44. مرحبا بكم الخوت، الله يسهل على الجميع. معنا الدراري الاخ طارق، واحد البياسه ديال المولينه الدراري. خويا طارق بخير؟ كلشي مزيان؟ الله يحفظك. الله يحفظك خويا طارق، الله يحفظك. الله يسلمك. النميره ديالك ابو طارق؟ 06 06 29 29 89 89 93 93 52. 52. مرحبا. نتوما الدراري واحد المولينه مدريسيه. خويا الدايركت. شحال الثمن هذا يا طارق؟ هذه خويا كتبقى ب 1500. 1500 درهم الدراري، مدريسيه الدراري. يا مدريسه جا ما تحرك من اليد ما والو، ما كاين لا عدال لا والو. نتوما الدراري كما بياسة اللهم كتشوفوا ما كتعطش الدراري، اللهم بارك. بياسه داوي على راسها الدراري، ما كاين لا عضال لا والو الدراري، وعاقله. لا لا والو، في الدار ما كاينش الهروب ولا شي حاجه، تبقى تلعب معاك حتى بالضبط. باينة الدراري باينه. كون كانت شي حاجة دابا راه تبان كتبربط من يدي بغا تهرب. بصح بياسه زوينة الدراري، اللهم بارك. كاين هنا الدراري هذه كوبلا طارق ولا؟ هذا خويا جوج ولاد العام. ولاد العام جوج، ما عندهمش l'ADN ياك؟ لا ما عندهمش l'ADN. كاين اخويا هذا اللي من هنا صراحة نقولها عنده واحد الرجل دايرة، هو عادي كيمشي بها كياكل كلشي، خو normal عادي، لا رجلي لا دايرة لا والو. شحال الثمن؟ هادو كيبقاو ب 1500. 1500 درهم الدراري. ها انتوما هادي راه واخا دايرة يقدر يخدم لكم الدراري. لا رجال دايرة وخدامه اخويا. يخدم الدراري هادي خدام. واخا. ومنين كتحطها في القفز ما كتبانش الرجل واش دايرة كاع، انت ما تبانش كبياس الرجل واش المهم دايرة. يكون كيتمشى بها وصافي. كيتمشى في القفز كيلعب كلشي، تزعلوله كلشي. هادو بالنسبة للثمن الدراري 1500 درهم بجوج الدراري، اللهم بارك. وليدات ديال dressage الدراري ديال les anges. خويا الخضرة. خضر normal الدراري. normal كيبقى ب 170 درهم. هذا 170 درهم الدراري. كاين ال violet classique. هنا كاينين جوج وليدات الدراري ديال ال violet classique. كيبقى خويا ب 200. هذا 200 درهم الدراري الواحد. هما راه جوج الدراري، اللهم بارك. بياسات راه الاخر صحة جيدة. اللهم بارك الدراري. بياسات نقيين اللهم بارك، كلهم راه باقيين صغار و grande taille. grande taille باينة. بياسات زوينة الدراري. الزرقين الدراري 200 درهم والخضر الدراري 170 درهم. هنا كاينين الدراري واحد هنا كاين كوبلي ديال les anges وكاين انتوما ها هي في الرديف. الكوبلايه هي ديال هذيك كوبلا الزرق. الكوبلايه الزرقاء الدراري كما كتشوفوا، وهذه فراديه النشوة ديال الفراديه. النشوة الفراديه باستيل. شحال الثمن ديال الكوبلا طارق؟ كتبقى ب 350. كوبلا الدراري 350 درهم، والنشوة الفراديه كتبقى ب 150. والنشوه الدراري ب 150 درهم. راه كاينه السلعة في الحانوت، كاينين parbleu، كاينين شي لعيبات ملاح، راه السوق كنطلعوا شي حاجة خفيفة. المهم الدراري اللي بغى شي لعيبة يتصل بطارق، راه عنده المحل الدراري وفيه طويرات، ما يمكنش لا الدراري هبط الطويرات كاملين. كنهبطوا شي حاجة كتهبط طيور ملاح يضربهم لك البرد اخويا. وعاوتاني تا النزاع عاوتاني الدراري مع السلطات كما كتعرفوا راه ما مخليناش، راه ولينا كنجيو نديروا الدراري. فيديوهات. هذا الشيء اللي كاين الدراري، راه ولاو الناس مأزمين بزاف الدراري، ما كيبيعوش على خاطرهم، يا اما يديروا لهم شي بلاصة اللي يستقروا فيها ويبقاو فيها الدراري مرتاحين، تا هما راه يأديو الواجب، هذاك الشيء اللي غيكريو به المحل. كنتمناو ان شاء الله ديامات قالوا نطلعوا المديونه للفيرما، كنتمناو تكون شي حاجة زوينة، هادشي اللي كنتمناو. بالنسبة للمديونه انا ما عندي علاش شي تعليق، حيت داك الشيء باقي ما معروفش، هذاك الشيء اخويا طارق قالوا هاد شهر 10 في 4 حنا كنتسناو. هذاك الشيء باقي ما معروفش. المهم الدراري اللي بغى شي بياسه راه يتصل بخويا طارق ومرحبا بكم.